توجيه عاجل من وزارة العمل والشؤون الاجتماعية حول التقديم على راتب الرعاية الاجتماعية ومصير المتقدمين الجدد. السلام عليكم أعزائي المشاهدين، أسعد الله أوقاتكم بالخير والبركة. قبل ما نبدأ الفيديو نتمنى أن تشتركون بقناتي على التليجرام الخاصة بنشر كافة الأخبار والقرارات الرسمية أول بأول، موجود الرابط بوصف الفيديو ومثبت بأول تعليق. صراحة اليوم وزارة العمل والشؤون الاجتماعية الموعد الرسمي لانتهاء التقديم على راتب الرعاية الاجتماعية، وصرحت أن الموعد الرسمي لانتهاء التقديم سوف يكون في 22/11 لسنة 2022، لذلك على كل الفئات المستحقة لراتب الرعاية الاجتماعية وليس لديها أي راتب عليكم الإسراع بالتقديم قبل ما ينتهي التقديم. طبعا راح أخلي لكم الرابط بوصف الفيديو وأيضا مثبت بأول تعليق. ما هو مصير المتقدمين على راتب الرعاية الاجتماعية؟ هنا المتقدمين الذين قدموا على راتب الرعاية الاجتماعية سوف يمرون بأربعة مراحل. المرحلة الأولى هي فرز المستحقين عن غير المستحقين، هاي المرحلة الأولى. المرحلة الثانية سوف تشكل لجان خاصة لزيارة المستحقين من قبل الباحث الاجتماعي قريبا جدا إن شاء الله. المرحلة الثالثة سوف تقوم وزارة العمل والشؤون الاجتماعية بعمل التقاطع الوظيفي لكل المتقدمين لبيان عدم امتلاكهم أي راتب ثاني. المرحلة الرابعة والأخيرة سوف تحال هذه البيانات كافية لكافة المتقدمين إلى وزارة التخطيط لبيان شمولهم من ناحية تحليل نتائج خط الفقر. إذا كانوا مستحقين سوف يكون تحت خط الفقر، أما الغير مستحقين فيكونون فوق خط الفقر. هاي بالنسبة للذين قدموا على راتب الرعاية الاجتماعية. أما بالنسبة لمصير المتجاوزين على راتب الرعاية الاجتماعية، رصدت اليوم وزارة العمل والشؤون الاجتماعية الكثير من المتجاوزين على راتب الرعاية الاجتماعية، وأيضا صرحت أنها عادت مبالغ كبيرة منهم، وهنا سوف يمرون المتجاوزين بمرحلتين. المرحلة الأولى هي إيقاف الراتب الرعاية الاجتماعية طبعا بشكل نهائي، والمرحلة الثانية هي إعادة المبالغ التي استلموها من تاريخ شمولهم براتب الرعاية الاجتماعية طبعا، ويتم تقسيط هذه المبالغ لهم. أعزائنا المشاهدين والمتابعين، نذكركم للمرة الثانية قناتنا على التليجرام خاصة بنشر كل جديد ورسمي أول بأول، يحب يشترك فيها موجود رابط بوصف الفيديو ومثبت بأول تعليق. أي سؤال لديكم حول الفيديو اتركوا لي بالتعليقات وسوف يتم الرد بأقرب فرصة. إلى هنا ننتهي الفيديو. لا تنسون الإعجاب بالفيديو واشتراك بقناتنا ليصلكم كل جديد ورسمي أول بأول. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله.